بتعرف خالد، لك أنا بحياة عمري ما شفت حدا مثلك، وإذا بدك الصراحة أنا بحياتي ما كنت أتخيل إني أكون مع حدا نص شخصيتك وجاذبيتك وجمالك. تقبر قلبي. ما بعرف شو بدي أقول لك. هلا أنا لما بكون معك بحس حالي متوترة، ملبكة، يعني بحس حالي مو أنا، مو أنا. خالد، لك أنا مجنونة فيك، بحبك. إيه أنا بحبك. طلع فيني، إيه تقبرني عالنظرة، تقبر قلبي. خالد، يا خالد، صارت الساعة 7، هلا بتتأخر على الشغل. ولك حتى حلم ما عاد فيني كمله على خير. يا الله شو هالعيشة هي، ولك أنا شو إلي غير إني أحلم، حتى هي ما عم تصير لي. لك شبك؟ قوم بقى خلصني، ليش هيك عم تطلع فيني؟ حليانة ما هيك؟ كلهم عم بيقولوا لي الحبل كتير موعتيني. مزبوط، ما في شي بوقتك غير الحبل، ضلي حبالي لشوف آخرتها معك. يلا قوم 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 عطوش. مثل ما بتعرفوا جميعا انه شركتنا صارت هي من اهم الشركات بالبلد، والسنة الماضية حققت ارباح استثنائية ومفاجأة جدا رغم الأزمة الاقتصادية اللي كانت عم تعصف بأغلب الشركات، وبالوقت اللي كانت الشركات المنافسة عم تمشي أغلب موظفينا وكوادرها، نحن بالعكس كنا عم نعين كوادر جديدة وموظفين جداد وعم نستورد خبرات جديدة من برا. طبعا ما بيخفى عليكم انه هذا كله، هذا الانجاز وهي الارباح الحقيقية كلها بفضل شخص واحد. انا قررت عينه مدير عام لهي الشركة، شخص متفاني مجتهد مؤمن بعمله، ما بيخفى على حدا طبعا، هو الاستاذ خالد. ألف مبروك. والأستاذ خالد طبعا هو رح يصير صاحب الكلمة الفصل بكل شيء بهي الشركة، لذلك بهنيك أستاذ خالد. خالد، يا خالد، لك خالد ذبح صوتي، ليش ما بترد علي؟ اسمع، أنا روح على الدكتورة مراجعة الساعة 5، ها؟ لا تنسى، ولا روح على وظيفتك، لا تتأخر، حاجة عقوبات وحاجة خصومات، ما تصل من معاشك آخر الشهر إلا تلت. ارحمنا بقى، ارحمنا، لا تتأخر. ولك والله عم أحلم، ما ضل شي بحياتي فيني أعمله غير إني أحلم، بس بدي أحلم، ما بدي شي، ما بدي شي. ها؟ ها؟ ولك استاذ خالد، الله يخلينا اياك يا كبير، يا تاج راسنا انت، الله يخلينا اياك يا معلم يا كبير يا باشا يا خواجه. يعطيك العافية استاذ خالد، الله يخلينا اياك يا رب، الله يديم لنا اياك يا ابو الفقراء انت يا كبير، الله يخلينا اياك. لك يقبرني هالطل ان شاء الله، يقبرني الله يخليك يا رب، والله ما بدي، لا وحياة الله ما بدي، الله يخلي لي اياك يا رب. افتح لك السيارة. اللهم صل على سيدنا محمد، شو هالطل، الله اكبر الله اكبر. يا خالد ليش ما بترد علي وبتضلك فاصل ومالك مركز بشي؟ نسيت لك انه امك حكيت معك، قال احكي معها ومر لعندها، اوعك تنسى بكره بتنبحت علي، ما شاء الله حولها لسانها هلا قده، لا تنسى ما بدي اعلى معها، الله يرضى عليك. ها مع السلامة، الله معك. لا تنسى وانت راجع تجيب الاغراض اللي وصيتك عليهم، بدي بيض وبدي سكر وبدي ملح. لك والله حقي اني احلم، اتركوني بحالي بقى، اتركوني احلم على كيفي، لك حلوا عني حلوا عني. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف، شو صاير؟ ولك شو صاير؟ يا لطيف ولك ما لك ما ضربوك، لك يخرب بيتك، شو صاير؟ العمى ما أصغر عقلكم، بدك تجيبوا إسعاف؟ لك انتو مانكن عرفانين إني أنا عم أحلم. هلأ شوي تانية بصحى. بعمري وحياتي ما فيني كملت حلم للآخر. يا جماعة الخير طولوا بالكم، ليش ما عم تفهموا إني أنا عم أحلم؟ والله عم أحلم. حدا يفيقني يا جماعة، حدا يصحيني. ولك شبكن يا مجانين، رح تدفنوني عن جد؟ الشغلة كلها على بعضها حلم. طيب خلص بطلت أحلم، والله العظيم بحياتي ما عاد أحلم. أصلاً أنا ما بتلبق لي الأحلام. توبة توبة.